حنيكات عمي مجيدو والله حتى كيبقاو فيا شابعين تصرفيق. مرملق بربلاق. عاوتاني جو ويلسون عضو في الكونغرس الامريكي، عاوتاني كتبها في اكس في تويتر، انا باقي كنقول له تويتر. قال لك سيادي كيشكر ارسي جرينواي والهeritage حيت كتبوا واحد المقال. علاش كانوا كيهضروا؟ على الضرورة ديال تصنيف جبهة البوليساريو كمنظمه كبابيه. وزاد قال كاين قانون جديد قريبا وعمي ترامب غيقادو. والله تكتبها في اكس. ها انا ما تنكذبش، انا ترجمت لكم حرفيا شنو قال. دابا ربطوا لي هذا الموضوع مع الموضوع الثاني. الاسد ديالنا عمر هلال سفاد المغرب في الامم المتحدة. لا واه راك ماشي تعرفوا. قالها بكل صرامه، بكل حزم وبكل دقه ان الصحراء مغربية بالتاريخ وبالقوانين وبحريه التعبير ديال الصحراويين المرفوعين الراس في الصحراء المغربية، وان البوليساريو مدعوم من الجزائر اللي كتقول مع راسها بانها ماشي طرف هاد النزاع. ولكن هي صبعها تما، حيت قال شكون اللي كيمول البوليساريو وشكون اللي كيعطيهم سلاح وشكون اللي كيدربهم الخ الخ الخ. النظام الجزائري. يلا المجتهدين لصقوا ليا شي مع شي. بدينا بالمنظمه الكبابيه غتعلن، زيد عليها جوارينا راعين للكباب. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ المهم لصقوا شي مع شي. ايوا الخبر الاخير قبل ما نمشي نعس، سلوفاكيا تعترف بمغربيه الصحراء. سلوفاكيا خت سلوفينيا، سلوفاكيا تعترف وغادي تستثمر في الصناعة العسكرية في المغرب. دابا واش غادي نشوفوا عمي مجيدو شاد طيارته غادي سلوفاكيا يدير اتفاقية بالغاز باطل باش يسحبوا الاعتراف؟ I don't know. المهم انا ماشي شغلي، انا غنمشي نعس على جنب الراحة. احلام لذيذة. Peace.